متتبعي قناة ماين تي في، أهلا وسهلا بكم. قال الأوائل: الكتاب خير جليس. ما سبب هجرة القراءة في مجتمعات أصبحت نافرة بل معادية للقراءة ومن ثم للمعرفة؟ هل الجهل، وما الجهل إلا نتيجة هجرة القراءة؟ أم حين يعم الجهل يتحول الكتاب إلى أداة إلى تبليد العقول؟ إلى ذلك حين ينحرف الكتاب عن رسالته فيصبح مجرد أداة ارتزاق، أو الكتابة غاية في حد ذاتها. سجل أنا كاتب، فينحدر الكتاب إلى مسايرة الذوق العام السائد عن جهل أو عن قصد، وتنحط أهداف الكتاب وتتعفن ثمراته. أم أن في المجتمعات المريضة بالتعالم يولد فيها التونسي مثقف بالفطرة ويدلي بدلوه في كل اتجاه وصوب فينعم في جهالته؟ في هذا الإطار واكبنا معرض الكتاب بالعاصمة. بما أن انتخبت عاصمة تونس، يعني مدينة الآداب والكتاب، هذا تم تحت إشراف وزارة الثقافة واتحاد الناشرين التونسيين، يعني عرس الكتاب بشارع الحبيب بورقيبة، هذه في الدورة متاعه الخامسة من بعد الثورة. كان يضم اكثر من 8 يعني ممثلين ديار النشر يعني موجودين يعني بالساحه، واكثر من 50 ولهم يعني اكثر من 58 نيابة في الكتاب التونسي. كانت نسبه الاقبال يعني اكثر من 87%، يعني تظاهرة ناجحه، تخفيضات هامة كالعادة، تسهيلات في الدفع، وكان يعني أن النصيب الأوفر هو للإنتاج التونسي، آخر ما صدر في الكتاب التونسي، في الباحثين التونسيين في كل الميادين والمجالات. وكانت التظاهرة هذه تضم عدة أنشطة يعني على طول افتتاح أيام المعرض من 23 إلى 6 جانفي، يعني كل يوم يعني فما زوز أنشطة، 3 أنشطة في الخيمة البلورية. شنو يميز الدورة هذه معرض الكتاب؟ والله التمييز هو ديما الإنتاج الجديد، ديما اخر اصدارات، يعني عاملين لهم جناح خاص، يعني اخر الاصدارات يعني في الكتاب. في السياسة هو اللي يعني ديما اخر الاصدارات تاع 2017، هذا هو ديما اللي يميز، ديما الحدث هو الجديد، ديما اللي يميز هذا هو الاصدارات الجديدة. الفئة اللي تقرا في المدارس، الفئة الصغيرة، عندها اقبال؟ هذا تنسيق وزارة الثقافة، المندوبيه الجهوية، يعني عاملين يعني عده رحلات، يعني كونها من الجهات ومن وسط العاصمة، يعني مش يجيبوا يعني جميع المدارس يعني يزوروا المعرض ويكتشفوا، وللتظاهرات يعني المسابقات في القصة، الحوارات، النقاشات، يعني في التقديم الاسلوب يعني الثقافي. اسوام في المتناول؟ الأسوام في المتناول هو صحيح، أما يعني هو عند إلى جانب ذلك يعني هو التخفيض يعني نسبة كبيرة باهية. أما الأسوام يعني بما أنه يعني الدينار التونسي ماشي وينقص في التكلفة نتاعو، يعني يبدأ موجود يعني أغلى شوية إن شاء الله. التخفيض يشمل الكتب الجديدة ولا لا؟ التخفيض يشمل كل شيء، كل شيء من القصة للكتاب، يعني في جميع المجالات فما تخفيض يوصل حتى 70%. في كتب التراث يعني يوصل حتى 70%، في الجديد يعني 20 30، وفي القصة كيف كيف. كنت تعطينا ملاحظاتك على المعرض هكا نظرة عامة. والله ما زلت كي دخلت، صباح خير ساعة، ما زلت كي دخلت، donc فما كتب متنوعة من الأول، أما أنا الحق جيت دير معناتها essentiellement الكتب على الصغار يعاونوهم في القراية نتاعهم، هذا هو معناتها. خاصة كتب موازية. كتب موازية، حاجات تعاونهم des معناتها قواعد للمراجعة certainement، فهمتني، خاطر كتب موازية موجودة في المكتبات، أما حاجات كيما هكا كيما des guides ولا des معناتها نلقاهم أكثر في المعارض. ولقيت اللي تلوج عليه؟ لقيت الحمد لله. شنو تلوج في معرض الكتاب في الدورة هذه تو؟ الدورة هذه ولا في الدورات السابقة عندي عناوين اللي أنا نقراها ماهيش موجودة. كيما شنو؟ أنا نقرأ الروحانيات بصفة خاصة، هذاك الغرام نتاعي وهذاك ما لقيتهمش موجودين لنا في هذا موجودين لا في المعارض هذا ولا في المعارض نتاع الكرم، ونخمم باش نمشي نشريهم من بلادهم. ان شاء الله. شنو لاحظت في المعرض هذايا وشنو لحظاتك، شنو عتابك؟ مازلت ندور ونشوفها، ما فماش حاجة اللي. معناها موسوعة كبيرة من الثقافة في الكتب اللي موجودة هذه. ما فماش حاجة تطورات كبيرة بالنسبة للعلوم اللي ما فماش. عسلامة بنوتة، لاباس عليك؟ اش تعمل لنا؟ نلوج على قصص. قصص تلوج عليها؟ الأكثرية تاع اللي ينشئوا يألفوا قصائد وكتب تاع قبل قدم ياسر، ولوج معناها على معناها مش على عناوين معينة، لوج معناها كيكة معناها. تحب تكتشفي شنو موجود لنا؟ به. شنو غرامك؟ قصائد، روايات، شنو؟ الأكثرية معناها الروايات وقصائد والأكثرية. استغليتوا العطلة اللي باش جيت تشوفها؟ آه. جيت وحدك ولا جبت مع العائلة؟ جيت أنا وبا وأختي. خلوك تكمل تلوج. به.